عنابة، أحلى وأقوى البرامج الإذاعية. بعناية نعالج القضايا، نقدم المعلومة بين فئات المجتمع. إذاعة عنابة، أحلى ما يسمع. إذاعة عنابة، أحلى ما يسمع. صباح الخير، صباح الورد، صباح الفل والصباح الياسمين على أحلى مستمعين. أهلا وسهلا بكم عادي مع إذاعة عنابة، برنامج أكيد حصة خاصة خصصناها للدكتور الأستاذ سيدي إدريس عمار. تحية كبيرة ليه اللي هو ضيف اليوم علينا نزل علينا، نقولوا له تحية مفعمة بالحب والنشاط والأخوة والإبداع. هكذا صباحكم سعيد. الدكتور سيدي إدريس عمار دكتور مختص في علم الاجتماع، كاتب ومؤلف في مجالات متعددة. صباحكم سعيد. صباحك أسعد أخت أمال، وصباح جميل إن شاء الله لكل مستمعي إذاعة عنابة. نعم. إن شاء الله يكون لقاء خفيف نعم أكيد خفيف الظل إن شاء الله يا ربي برفقتكم أستاذ إن شاء الله. إذن أرقامنا الهاتفية 038 40 54 54 038 54 89. يمكنكم الاتصال بنا. وبداية كان سبق لي البارحة فقط أني تطرقت لموضوع كيف نتعامل مع الفشل، ونحن مؤخرا تعرفنا على نتائج شهادة البكالوريا، نتائج شهادة كذلك التعليم المتوسط وشهادة التعليم الابتدائي. ربما كان من أخفق نقولوا إخفاق، ربما ماهوش فشل. هذا إذا يعني بعد لحظات راح تفسر لنا اكثر واكثر دكتور. اذا النجاح، شكون منا ما يحبش النجاح؟ عندنا افكار محفزه اكيد راح تخلينا باش ان ننجحوا ونحققوا النجاح نتاعنا، ولكن في الدنيا هذه محطات، يوم ليك ويوم عليك. نتقبلوا الفشل مع اعتباره ان في رايي شرطا اساسي للتقدم والتطور نحو النجاح. اذا كيف نتعامل مع فشل؟ ما هي فوائد النجاح والفشل؟ ربما كان هناك عظماء فشلوا، لكن في الأخير هم الله يبارك عباقرة، والتاريخ كتب قصص نتاعهم مؤثرة جدا، وهما يدرك القدوة نتاعنا. إذا على بركة الله، كيف نتعامل؟ ما هو الفشل وما هو النجاح؟ يعني يمكن أن أبدأ من حيث انتهيت، يعني نعم. من بين العظماء الذين كانت لهم قصص ومراحل مع، حتى لا نقول أو لا نستعمل مصطلح الفشل، يعني نقول عدم نجاحه فقط، يعني من غير استعمال كلمة فشل. يعني مخترع المصباح الكهربائي توماس إديسون، يعني من عظماء يعني الذين اخترعوا يعني أعظم اختراع الذي أفاد البشرية جمعاء. يعني كان يعني حتى اختراع المصباح كان تم من خلال 1000 محاولة. نعم. يعني 999 محاولة كانت غير ناجحة، حتى لا نقول فاشلة. نعم. يعني اختراعه للبطارية كان حوالي 22,000 محاولة كانت فاشلة، حتى يعني استطاع أن يصل إلى اختراع البطارية. نعم. يعني حتى فيه الصحفي سألوا، يعني قال له ما هو شعورك وأنت تفشل يعني 22,000 مرة، يعني ما هو شعورك؟ قال له من قال أني فشلت؟ قال أنا بالعكس، قال أنا أصبحت أعرف أن هناك 22,000 محاولة لا تصلح لاختراع البطارية. نعم. قالوا أنا أعرف هذا. قالوا فأنت ماذا تعرف؟ يعني هنا الفرق ما بين أنه الإنسان اللي جرب والفرق بالإنسان الذي لا يجرب. نعم. كنقطة أخرى، يعني من خلال الحديث على هذا الموضوع، خصوصا يعني شهادة البكالوريا، لأنه أصعب موقف نستعمل فيه كلمة الفشل هو البكالوريا، لأنه وبصراحة يعني أهم شهادة في حياة الإنسان، لأنها بنجاحه تفتح له الأبواب، العديد من الأبواب. نعم. المستقبل. ومن لا يحقق هذه الشهادة يعتبر أن حياته خلاص انتهت. نعم. أبدا ليس هذا هو المفهوم الصحيح. لا ألوم بصراحة التلميذ الذي يفكر بهذه الطريقة. هناك مؤسسات تنشئة اجتماعية نلقي اللوم على عاتقها أولا. هناك نبدأ بالأسرة. الأسرة لابد أن تحضر الابن مسبقا
خصوصا من الناحية النفسية أن هناك فشل، أن هناك نجاح. في حالة النجاح ماذا يجب أن يكون؟ في حالة الفشل ماذا يجب أن يكون؟ يعني حتى التلميذ يكون عنده اطلاع عام على الظروف العامة. يعني هناك تلاميذ يدرسون بضغط من العقاب الذي يسلط لهم من طرف الأولياء. يعني على الأقل أنت ولي وتريد معاقبة ابنك في حالة لم ينجح، يعني لا تخبره علنا بهذا الأمر يعني وهو يحضر لهذه الشهادة. نعم. إذن هو اللي في محاولة أنه يراجع طيلة العام كامل هو خوفا واجتنابا من للفشل. يعني هل يعني ممكن أن نجتنب اجتناب الفشل؟ بطبيعة الحال، لأنه أنت تقتل الرغبة عند ابنك. لما يكون فيه وعيد وتهديد العلم يعني بصفة عامة، يعني من غير ما نركز على شهادة البكالوريا أو حتى الاختراع أو حتى يعني أي هدف نريد أن ننجح فيه يحتاج إلى رغبة، إلى حب، إلى إيمان بأن تحقق ذلك الشيء. يعني غياب هذه العناصر الثلاثة أعتقد لن يفيد لا الضرب ولن يفيد والضغط، يعني كلها أمور سلبية لا تفيد في تحقيق النجاح. نعم. من الناس يعني اللي ربما اللي فشلوا يعني راجع إلى ماذا؟ يعني مش حتى في شهادة البكالوريا، في حياتهم اليومية الدراسية، يعني ما هو يعني هل الإنسان هذاك تلقاه لي الحياة هكاك برك عايش؟ هي أسباب الفشل هذا سؤال مهم، يعني عنصر مهم. لابد أن نعرف أسباب الفشل ما هي عديدة ومختلفة على حسب طبيعة الهدف المرجو. نعطي سبيل المثال يعني ضعف الثقة بالنفس. يعني هناك مثلا تلميذ يكون ذكي وعنده كل الإمكانات لكن مش واثق من نفسه، لأنه يعتبر خصوصا شهادة البكالوريا شيء كبير جدا. صح، يعني يضخمها يعني بالدرجة غول عملاق، يعني شبح ليس أي شخص يمكنه الحصول. في حين أثبتت يعني التجارب من خلال الزملاء والمحيط العام أنه من كان يتحصل على معدلات ضعيفة يعني في خلال الفصول وتحصل على شهادة البكالوريا وهو الآن ناجح في حياته بصفة عادية. نعم. بالإضافة إلى ضعف الثقة بالنفس التخطيط السيء. الأمر يحتاج إلى تخطيط. وهذا أيضا نرجع للعائلة أيضا كذلك، لأنه لابد من إذا كان في شهادة بكالوريا أو أي شهادة تحضر لابد من برنامج. يعني غالبية الأولياء أن يركزون على الحفظ أو الدروس الخصوصية. لا تنفع هذه الأمور. ممكن تنفع في حالة إذا كان مخطط لها بطريقة ممنهجة. هنا يمكن، لكن يعني أن تكون بصدفة يعني مستحيل. كمثال البارحة فقط أنا سردوا لي قصة يعني اللي شاب قال لك نجيب جدا جدا جدا، قال لك قلت له روحوا في المراجعة، قال لك 3 صباح ينوض يحفظ، وصل للباك ما داهش خلاص، راح فشل يعني تعب جسديا نفسيا، يعني تعب ما داش البكالوريا تاعو. هو في النهاية بشر عنده طاقة محددة، هو تم استهلاك طاقته كاملة قبل امتحان البكالوريا، لكن يكون بذكاء يعني هو عنده الطاقة لابد أن يعني تقسم إلى ظروف يعني إلى محطات. يعني وقت الحفظ مثلا إما يخصص السهر ليلا إما أن يخصص صباحا. يعني مستحيل إذا كان تسهر الساعة منتصف الليل وتنام 3 ساعات وتنهض يعني الساعة الثالثة صباحا وتواصل الحفظ، مستحيل هذا. نعم. إذن لماذا ربما علينا أن نعرف كيف يعني نتعامل مع الفشل والنجاح في الحياة؟ إذن كيف نتعامل مع الفشل في حالة الفشل؟ فما على الشخص وش يدير يصادف يعني عقبة يعني في حياته؟ والله هذا أمر يحتاج يعني بصراحة إلى وعي، يكون وعي وتكون فيه استراتيجية في حياة الإنسان، يعني استراتيجية بعيدة المدى، يعني يحسب لكل برامجه إلى كل أهدافه مستقبلا. ماذا إذا يعني يضع برامج بديلة؟ يعني مثلا إذا أنا لم أنجح في البكالوريا أو تحقيق ذلك الهدف ماذا يمكنني أن أفعل بعد ذلك؟ يعني إحنا مثلا عندنا لما نخرج من يعني الطرد من الجانب من المدرسة يعني من الثانوية أو موجود عندنا التكوين المهني، يعني يمكن تكون عندك حرفة. صح. موجود العديد من الحرف وفيه العديد من الشباب ناجحين في مجالهم في المجال المهني هذا الحرفي وحقه مستقبل يعني جيد. فمش بالضرورة دائما أن نركز على هدف قد يكون ليس مبتغانا أو قد لا يكون مستقبل لنا. وهنا لابد أيضا على الأولياء وحتى بمساعدة الأساتذة أن يحددوا إذا كان هذا التلميذ ممكن أن يكون له مستقبل في المجال العلمي أم لا. لأنه حتى لو هناك من يتحصل على شهادة البكالوريا يعني بطريقة حتى لو نقول صدفة، حتى لو لما يكونوا في الجامعة راح يكون فيه فشل ذريع،
وهنا راح تكون مرحلة الخطر، لأنه في الجامعة لا يوجد حلان لا ثالث لهما، إما أن تدرس تواصل مجالك العلمي مسارك العلمي وتكون ناجح، إما تفشل وضاع كل مستقبلك نعم. يعني فلابد يكون كل شيء مخطط مسبقا. نعم. إذن هو عموما أن الإنسان اللي يفشل يقول دائما لي زوند هذيكم دائما نيجاتيف، ويبدا حياته تاثر على نفسيته، تاثر على صحته، تاثر على مستقبله، يعني في اخر المطاف ما يجي يفيق، ربما حاله نفسيه متاثر كثير، يعني يلقى روحه يعني كلها نتيجة عن غياب الوعي اللي مسؤولين عليها كلنا يعني تقريبا، يعني خصوصا هذاك الضغط اللي يجي بعد إعلان النتائج من طرف المحيط، يعني الجيران، الأصدقاء، يعني أنك تخبر بطالب بنتيجة البكالوريا مثل أنك تخبر شخص بوفاة شخص عزيز عليه. نعم. خش في دوامة. يعني نعم. أنت يعني حتى تخبري شخص أنه توفى شخص، تكلي الأمر إلى شخص آخر. وانا الصيف هذا يعني ما شاء الله كل مره اللي نفرح، انا نحب نفرح مع ناس اللي كل حياتك كل مساء تلقاني في حفله رحت مؤخرا، والله حيرتني كاين فتيات يعني حضروا الحفله، حفله بكالوريا، ما داوش الباك، جاوا يشاطروا ويشاركوا فرحة زميلتهم اللي دات الباك، يعني كان هناك رقص، كانت هناك زغاريد، كانت هناك يعني انا هذيك يعني ديزادوليسونت مراهقات. والله شوفي هذه عندها أمرين يعني. نعم. ممكن الملاحظ من السطح يقول أمر جيد إيجابي رائع، إيجابي يعني قلبها أبيض لأنه يمكن تكون غيبوبة، لأنه يمكن تكون غيبوبة وتكون في صدمة فيما بعد، لأنه نعم. فيما بعد هذه الصديقة التي كانت معها يعني الفرح ممكن تشاركها يعني نفس المقعد راح تتغير الذهنية في الجامعة، راح تتعرف على أصدقاء جدد، وهذا على حساب الصديقات من قبل. يعني الصديقات يقول لك يعني شوف كيف احنا فرحنا معاها وكملنا معاها، ومن بعد هي هنا تبدا الصدمه يعني. نعم. كلها يعني اذا هي في غيبوبه، اذا بعد ان تستفيق تكون الصدمه اكبر يعني. نعم ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي نقول الفشل هو بدايه النجاح ان شاء الله. بطبيعه الحال هو جسر النجاح. الفشل هو جسر النجاح. هو العيب ليس ان تفشل، العيب هو ان تبقى في مكان فشلك. نعم. وانا نقول فقط اللي اجتازوا نالت شهاده البكالوريا حتى ما يعملوش الانانيه هذيك والغرور بان نديت الباك يعني قدام صديقاتهم. والله سيد مراهقه يعني تتوقعي منه هذه الامور او لا يعني بصراحه قاعده نشوف كاين البعض يقول لك لا ديت هي ما داتش الباك وانا شفت يعني هي المنافسه جيده لكن تكون بطريقه ممنهجه يعني. يعني وحتى على المعدلات التي تحصل عليها على المستوى الوطني كانت فيه منافسه يعني، حتى في معلومات انه الاعلى صاحبه اعلى معدل وزميلتها كانوا في منافسه شديده. وحققوا في اثنين يعني اعلى معدلات على المستوى الوطني. نعم ما شاء الله. إذن الدكتور سيدي إدريس عمار، دكتور مختص في علم الاجتماع، كاتب ومؤلف في مجالات متعددة. زميلي عادل نخلي المستمعين مع هذا النغم، ثم نعود لمجال آخر للدكتور المختص في علم الاجتماع، راهو كاتب ومؤلف في مجالات متعددة. خلينا نشوفوا بعد لحظات نشوفوا وش المولود الجديد هذايا نشوفوا وش يدي يكتب لنا أستاذنا. العروسة هنا يا مدينة المشاهد، خمسة وخميس مخموسة بعينين الحساد. الشهر كانت العروسة هنا يا مدينة المشاهد، خمسة وخميس مخموسة بعينين الحساد. يا عنابة يا عنابة وينكم يا ولاد البلاد. يا عنابة يا عنابة الله يرحم هادوك الاسياد، بالداومي وبن عثمان وسيدي الشريف ومروان. بالداومي وبن عثمان وسيدي الشريف ومروان، وجميع الولية العيال والشاي لله يا بابا. وجميع الولية العيال والشاي لله يا بابا. يا عنابة يا عنابة وينكم يا ولاد البلاد. يا عنابة يا عنابة الله يرحم هادوك الاسياد.
منهم الشبية الأحرار وين القادسين نوار منهم الشبية الأحرار وين القادسين نوار ناس الحومة جار بجار خيال وحباب وصحابة ناس الحومة جار بجار خيال وحباب وصحابة يا عنابة يا عنابة وينكم يا ولاد البلاد يا عنابة يا عنابة الله يرحم هادوك الاسياد الشار قيمة العروسة هنا يا مدينة المشاد خمسة وخميس مخموسة بعينين الحساد الشار قيمة العروسة هنا يا مدينة المشاد خمسة وخميس مخموسة بعينين الحساد يا عنابة يا عنابة وانكم يا ولاد البلاد يا عنابة يا عنابة الله يرحم هادوك الاسياد حسرة على عراس الزمان مسدود وفتلة وقفطان حسرة على عراس الزمان مسدود وفتلة وقفطان غيرات عيسى وفنان مكانك عرايس عنابة غيرات عيسى وفنان مكانك عرايس عنابة يا عنابة يا عنابة وينكم يا ولاد البلاد يا عنابة يا عنابة الله يرحم هادوك الزياد شعبي بالمعاني ومدان مالو في بزناد الوسان شعبي بالمعاني ومدان مالو في بزناد الوسان والفرح يا حلاوي الطوال وزاهو بتقول وقصابة والفرح يا حلاوي الطوال وزاهو بتقول وقصابة يا عنابة يا عنابة وبكم يا ولاد البلاد يا عنابة يا عنابة الله يرحم هادوك الزياد الشار غنت العروسة هنا يا مدينة المشاد خمسة وخميس مخموسة بعينين الحساد الشار غنت العروسة هنا يا مدينة المشاد خمسة وخميس مخموسة بعينين الحساد. إذن وهذا الفنان جمال بن مراح شاب من مدينة عنابة يتغنى بهذه المدينة الجميلة مدينة عنابة المضيافة مدينة سيدي إبراهيم بن تومي. إذن سواحلها شواطئها جبالها مياهها وناسها كذلك عنابة ونحن بإذاعة عن حتى إذاعتها تهبل إذاعة عنابة شكر روحه ونشكر إذاعتنا. لا بعد أنا شاهد أنا شكرا ربي يخليك دكتور سيدي إدريس عمار. إذا تسمع أغاني يا أستاذ دكتور؟ والله عندي ميل إلى بصراحة نوعية لا الطربي القديم فقط. ما شاء الله الطربي القديم. ممكن صح مش ما يليقش مع سني نعم ناظم الغزالي يعني أم كلثوم يعني عبد الوهاب صباح فخري هيام يونس. أنا من طبعا عشاء. يعني كل ما هو قديم كل ما هو قديم أصيل كل ما هو يعني مهذب حتى يعني خلينا نسمي لك يعني بصراحة غابوا نتمنى نسمعوهم زميلي عادل نسمعوا مقاطع يعني حتى هدية للأستاذ يعني معنا ما رحبناش به يعني مليح ليه. لا والله والله بصراحة ضحكتكم واستقبالكم أعتقد أنه والله يغنيني عن كل شيء والله ربي يخليك. وأنا ربي يخليك في يوم جمعة يوم للراحة يعني وللعبادة يوم الجمعة إلا أن الدكتور حضر معنا ولبى دعوتنا والله أنا شخصيا يعني فيما يخص سواء العبادة أو مع أنه أمور شخصية وأمور بالنسبة لي يعني كل الأيام لا أنتظر الجمعة بصراحة يعني والراحة تقريبا نحن في مرحلة لا يمكننا أن نرتاح. نحن نتعب كي نرتاح مستقبلا. نعم والإنسان اللي يتعود على النشاط والحيوية يعني أنا ما نشوفش الدكتور قاعد هكا أكيد لا طبعا كثير الحركة. لا طبعا في حتى لو تكون ثابت في مكانك لكن تفكيرك يكون يفكر في العديد من الأمور يعني حتى تتأمل مش تكتب وعبادة تتأمل أنك تتأمل بطبيعة الحال أنت لما تكتب شيء قد يفيد البشرية لما لا يعني نعم أكيد طبعا. إذن المولود الجديد دام ربما 3 سنوات وأنت ولا عامين ولا أنا والله هذا مرحلة عمرية يعني كبر معاي تقريبا. نعم لأنه هو الخواطر يعني ما هو يحتويه مجموعة من الخواطر يعني أنا سميته خواطر لأنه ليس مقيد بوجود مجموعة من الأشعار موجودة مجموعة من المقالات لكن ولا شيء مقيد لا بوزن ولا بقافية ولا لا صدر ولا عجز وليس بشعر ولا
سميته خواطر لأنه من هو ما جال المولود، به خاطري. تسمية تبا لمجتمع يهوى رسم الألم. لماذا؟ يعني والله سخن الألم يعني هو الكثير يسأل عن هذا السؤال، لكن أنا متأكد أنه الكل يعرف الجواب. لا أدري من فينا لا يعيش الألم. كل واحد بطريقته كيف يعيش. طبعا الألم يختلف، هو موجود عند كل الناس لكن هو فقط يختلف. ومن نظركم أنتم يعني الألم يعني من خلال يعني كان هناك عدة آلام، أهات وأنين. كنت والله كنت متوقع نكون أكثر تفاؤلا حتى نشجعه يعني لا، لكن أنت يعني كنت قلتيها لي باللي البنت هذيك اللي راحت تشارك فرحة زميلتها، قلتي هناك في غيبوبة، لكن الدكتور نشوفوه في أول وهلة يعني ابتسامة تفاؤل. صدقني وأنا تفائلت بيك خير في البداية. أنت يعني شاركتي معي في برنامج الخاص بالأطفال في أريد لنلت الجائزة الثانية، كان يعني فخر لي يعني شاركتي معنا في بعض النصائح على الانترنت ومخاطر الانترنت للأطفال، وكنت نلت الجائزة الثانية. ده بفضلكم أنتم اللي شاركتيوا معنا من خلال النبذة هذيك الوجيزة التي تعنس. ربي يخليك. أنا نشوف فيك نتفائل الخير، نشوف الابتسامة، لكن لما بداخلك يعني هناك آلام والله هذه سياستنا في الحياة، لا نريد أن ننقل ألامنا الشخصية إلى من نحب، وهذه طريقة لمساعدة الآخرين بطبيعة الحال. يعني نحاول دائما نخلي الناس تشعر بأنه احنا أسعد الناس في العالم، أو لكن أكيد موجودة آلام ولا يشعر بها إلا من يعني يحبك بصدق، وتقريبا صعب أن تجد من يحبك بصدق حتى يشعر بألمك. نعم. لذلك كل الناس تجد يقول ذلك الشخص سعيد، ذلك الشخص لا يبكي، ذلك الشخص متوفر كل شيء يعني. نعم. لأنه فرحة الحياة تختلف، هناك من فرحته مادية يعني يمكن بالمادة بالمال يفرح، هناك من فرحته ببسمة يعني يبتسم له نعم. شخص فقط يكون سعيد طيلة حياته. يعني أسباب الفرح متعددة وأسباب الألم متعددة أكثر. خلينا نسمع مقطع من يعني والله إذا كنت تقرأي بصوتك الشجي نحب نسمع. لست أسعد الناس في العالم ولست أتعسهم كذلك، لكن ما في قلبي يفوق ما تحمله المجرة من كواكب، يصعب الوصف والكلمات تعجز. يعني كلمات يعني عن رسم ما بداخلي من لوحات. لن أسامحك أيها الفراق، وأعدك بأنني سأعذب كل حرف يشكلك. هذا عن الفراق يعني. عن الفراق يعني هو من يسبب الألم طبعا. الفراق يعني قد يكون موتا، قد يكون، والموت يكون يعني مانيش حاب نتكلم على هذه الأمور. يعني الموت قد يكون أهون من ذلك الذي يكون حي ولا تستطيع أن تلقاه أو تراه أو تسمع عنه. نعم. يعني الميت يعني ممكن نتقبلها، يمكن قضاء أو قدر. قضاء وقدر، الخير فيما اختاره الله. يعني كنا راحلون وكنا هذه الحمد لله مفروغ منها، لكن منها. الصعب أن يكون الشخص على قيد الحياة. نعم. ولا تسمع عنه، تموت فيه الإنسانية، تموت فيه المشاعر. هذا هو بالفعل، هذا كله بطبيعة الحال. يعني أنك أنت تبقى في عالم يعني هو بصراحة ما هو موجود في الكتاب ليس بالضرورة ينطبق عليه على أكيد من خلال يعني تخصصي أنا في علم الاجتماع. يعني نعم. أحب أن تكون علاقاتي مع كل الفئات العمرية، مع كل الأجناس، مع كل الشخصيات، مع كل الأديان، مع كل العالم. نعم. على الفراق، وكذلك هناك مواضيع يعني كلها يعني وزد عالجتي لهنايا يعني ربما موجود فهرس في البداية يعني. نعم، الفهرس في البداية. نعم. خائنة، لا أريد حبا، يكفيني ما أنا فيه من ألم، معنى الوحدة، الحلم البريء، همسة في قلبي لك، ذكر الفراق، انتحار الدموع، دقائق قبل الانتحار. أعتقد تتوقفي أحسن عن قراءة الفهرس لأنه يعني قلب مجروح، أعيش على ذكراه، قصة عمر، شوق المشاعر، البحث عن المجهول، أسمى معاني الخيانة. يعني هذا مش ينطبق عليك يعني لا ينطبق حتما على لكن هناك بعض القصص يعني بعض المواقف اللي ربما عاشها الدكتور. يعني ما أعيشه أنا يفوق ما هو موجود في الكتاب تماما. يعني حتى اختصر لك. صح بالفعل. يعني التقرب يعني أي إنسان يتقرب من الدكتور يعني عكس إيه طبعا تماما. لكن أنت حساس، حسيتي بالآخرين. لا طبعا والله بناء على طلبات أحيانا عديد من الناس. يعني هناك من يشعر أنك تتكلم عنه، هناك من يطلب أن تكتب عنه، هناك يعني من الأمور الجيدة مع أصدقائي أنهم يصارحونني بأمورهم الخاصة جدا جدا، وأنا أفتخر بهذا. ويعني
وهذه من الامور اللي تحملني مسؤوليه اكثر. نعم. أنا عجبتني رسالة لصديق الطفولة. هذه والله ما هذا الصديق خليني اذا ممكن نذكر اسمه الاعور عبد الكريم، هو من يعني من مكان من مسقط الراس حيث ولدت، يعني لانه كنا نسكن في مكان واحد وبعدين كان فيه فراق بسبب الظروف، يعني الظروف يعني معروفه لدى كل الجزائر. بعد مده يعني كان لابد ان نتراسل، كنا بالورقه والقلم. يعني ممكن الناس تعرف انه رجل يرسل الى فتاه او العكس، انا لا، انا كان صديق، يعني هذا صديقي. يعني بعد مده الان نحن نلتقي وما انقطعش الاتصال نعم. ما شاء الله. فهذه الرساله ارسلتها له عندها مده وبقت موجوده راسخه للان، واريد ان تخلد للابد يعني. أكيد. أنا نزيد شفت هنا عنوان من الحب تعبانة. يا سلام، نحسدوك من الحب يعني. الكم الهائل من ومدرسة الحياة كذلك. مدرسة الحياة أكيد، يعني الحياة مدرسة بطبيعة الحال، فيها نتعلم الكثير فيها. قلتي دام قداه دكتور الكتاب والله شوف هو مدة تقريبا 10 سنوات وهو يجهز. يعني المرحلة اللي كنت في البداية تاعي كنت أخاف أن يقرأ لي شخص. كنت أنشر في الجرائد ولا أخبر شخصا، يعني كنت أقرأ لنفسي، أنشر في الجريدة، ثاني يوم أقرأ لنفسي وأمزق ذلك الجريدة ولا أخبر. مع الوقت يعني بدأت لي الجرأة في الجامعة، في بعض الزملاء المقربين جدا يقرؤون، كانت في تشجيعات أنه فيه أسلوب مميز قليلا، أنه أنت تستطيع أن تكتب دائما. نعم. فكنت واصلت النشر في الجرائد. نعم. واحتفظت بها. كان حلمي أني أنشر كتاب، في ذلك الوقت كان مستحيل أنشر كتاب. يعني مش الكتاب الأول، يعني عندك عدة مؤلفات طبيعة الحال عندي الكتاب الأول هم في المجال الأكاديمي، يعني نعم. عندي الأنثروبولوجيا وجغرافية كان. نعم. تخصص عن دار الأيام للنشر والتوزيع بالأردن، وعندي كتاب التنمية الصحية وعلاقتها بالتنمية البشرية عن دار الأيام للنشر والتوزيع. عفوا الكتاب الأول أنثروبولوجيا عن دار الحامد للنشر والتوزيع. نعم. بالأردن يعني كذلك. ما شاء الله، يعني الجو لا الحمد لله، يعني لحد الآن يجبوا كل المعارض الدولية، يعني موجودين في كل البلدان. يعني إحساسك بعد ما يعني كان يعني أنا نعتبرهم أبنائك هذوما. بطبيعة الحال والله دائما أقول أبنائي لأنه كل شخص كيف يتبنى. هناك من فكرة، مجرد فكرة يقول هذه فكرة ابنتي، أو دائما تبقى حبيسة. أنا هذه الكتب أعتقد أهم أمور، لأنها جاءت كخلاصة تجارب حياة 30 سنة، ليست يعني بسيطة. ما زلت جان، ما زلت شاب يا يعني يعني شكرا كما نقول بالدار طلعتيني لا جان عادل. وش نقولوا احنا؟ خلينا قبل ما نسألك سؤال، لمن يقرأ دكتور يعني بعد نخليك تفكر فيها، خلينا هدية للدكتور وهو فنان حقا. خلينا يا مال الشام ويا الله يا مالي، طالي مطار يا حلوة تعالي. يا مال الشام ويا الله يا مالي، طالي مطار يا حلوة تعالي.
دكتور سيدي إدريس عمار، عجبك النغم صباح فخري من الشام؟ إذا ذواق، عندك ذوق رفيع جدا جدا، يعني في 30 سنة في عمرك ما شاء الله. لي جون تاعنا بصراحة قاعدين يغنيوا راي، مع كل احتراماتنا للأغنية الريوية، الأغاني اللي خرجت جديدة هذيك واي واي، ولا الغناية الأخرى تاع طولي من البالكون وهاك وجيبوا لي ما نعرفوش. هذه يعني انت الاغنيه الريويه يعني. لا والله هذه كلها امور انا ضد هذه الفكره، لانها تؤدي الى العنف. يعني اعتقد انه اسباب ارتفاع العنف كلها هذه الامور انا اعتقدها بصراحه ساقطه تافهه جدا، تجاريه ماديه. يعني هذه مثل هذه الاغاني يعني طربيه، يعني لا تموت، تبقى تعيش طول الوقت. نعم. اما هذه ما ذكرتيه من اغاني اعتقد مات خلاص انتهى. نعم. هناك اصدقاء ربما في الاستماع اليك من خلال هذا، وهو اكيد نفس الذوق نفس والله هذا يعني حتى الاغنيه ممكن تركيز الاهتمام اهدائها لانه خاص الشعب سوريا كله، يعني كل اصدقائي في سوريا يعني. نعم. من غير ذكر الاسامي لانه عندي شويه كتار نخاف ننسى. نعم. واكيد لكل الناس اللي تهتم بتشجيع، خصوصا التشجيع المعنوي، لانه هذا وش يهمني، التشجيع المعنوي، لانه المادي يمكن صح. يكون موجود، يكون اليوم لا يكون غدا. نعم. ليس مشكله في الماده صح. دائما بالفعل. اهم شيء التشجيع المعنوي، اللي دائما واقفين معي، دائما كل يوم يشجعوني، يعني من كل ارجاء المعموره، خصوصا مع هذا التطور التكنولوجي صارت فيه اتصالات يعني من كل العالم. يعني كلهم يشجعوا. وانا من بين اللي يعني ربما في على صفحه الفيسبوك نتاعك الخاصه زهور من تونس، يعني هي مبدعه زهور العربي، تحيه كبيره لهذه ايقونه رائعه، فراشه مذهله جدا يعني كنت دخلت صفحت يعني انا خبرتها قلت لها اني ندعوك، يعني ما كنتش متوقع اني نتكلم عليها بصراحه، لكن قلت لها تعالي راح نروح تروح الاذاعه عندنا. نعم، تحيه لها لهذه السيده الفاضله الرائعه، يعني عندها دواوين شعريه رهيبه جدا، تدرس في المغرب على فكره، موجود دواوين شعريه تدرس في المغرب من تونس. نعم، تحياتنا لها. فقط لماذا اخترتم دكتور سيد إدريس عمار، نخش فيه نتغلل العزوبية لم يتزوج بالرغم من أنه دكتور في الجامعة يدرس على ما يبدو السكن يعني في رفاهية الحمد لله، يعني هذا مش قدنا 5 وخموس عليك يعني من لا والله أعتقد أن الزواج مش قضية أنه رغبة أو يعني نستطيع نقول خوف، يعني ما يعني أنه مشروع يحتاج إلى دراسة دقيقة جدا ومهمة من جوانب عديدة. الأمر ليس متعلق دائما بالسكن أو بالجانب المادي أو بالعمل. كثير تزوجوا بدون يعني ما عمل. جيتيش النصف الآخر يعني؟ لا أبدا، لم أبحث ولا يوم أبحث، ولا مرة فكرت أني أبحث، ولا مرة لما يأتي الوقت المناسب لا أنا مهتم بأمور أخرى، مهتم 30 سنة كلها كانت دراسة، كانت كلها علم، كانت كلها اجتهاد، تعبت شوية، أحب أرتاح بعض السنوات. أكيد سترتاح يعني من خلال الحياة الزوجية يعني ما شاء الله، يعني الزوجة صالحة إن شاء الله يا ربي، هي الأم الثانية. لا لازم نتكلموا على حاجة، أنه الوقت زمانكم أنتم عكس زماننا إحنا، يعني فيها العديد من المؤشرات تغيرت. نعم. كان عندكم استقرار بسيط وسهل، بمجرد الزواج راح يكون فيه استقرار للمجتمع ككل. احنا الآن أصبحت غائبة هذه الأمور. أنا مش متشائم، لكن هذا واقع وأرقام عديدة رسمية. بغض النظر هي يعني موصف معايير المرأة لربما المرأة لجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك، أكيد احنا في ديننا، لكن ما هي أنت كشخص كشاب 30 سنة ما شاء الله، إطار في دولة. والله تقريبا بصراحة لا أفكر كثيرا في هذا الموضوع بصراحة، لا أعطيه قيمة، يعني من يدرك قيمتك هو الذي يختارك. نعم، أنت حابة تختارك وهو لما لا، يعني مش معني مانيش بلا أنت تشجع اللي تجي تدقدق على الباب تقول لك لا باقت ورد تقول لك. هو طبعا كمرحله كبدايه، لكن اكيد راح تكون فيه دراسه، راح تكون فيه نعم امور عديده. هو احنا نقول لك المثل الشعبي نتاعنا يقول زواج نهار تدبيرته عام. إيه؟ انت ينطبق عليك هذا. لا. اذا لمن يقرا دكتور سيدي إدريس عمار منذ والله انا قراءتي مع اني في مجالي الاكاديمي، يعني القراءات لا تكون مخصصة إلى كاتب محدد، وإنما إلى طبيعة الموضوع المدروس الشمولية، لكن أهتم كثيرا بقراءة روايات، قراءة يعني كل ما هو له علاقة بالأدب.
أتكلم عن الجيل الذي أعيشه أنا، يعني فيه الموجود يعني الأستاذ طاهر والطار ربي يرحمه، لأنه نقرأ له روائي كبير جزائري. أتكلم عن الحاليين الموجودين، عندي الشاعر الكبير اللي هو سعد الدين شاهين من الأردن، يعني شاعر مذهل جدا. أقرأ إلى أيضا الروائي العالمي برهان شاوي، يعني روائي يعني بصراحة على المستوى العالمي رائع. فيه شاعر أيضا الأديب حسن منصور من الأردن كذلك. أعتقد هذو اللي أنا هم على قيد الحياة، يعني ربي يطول في أعمارهم. الآن نقرأ لهم وتوصلني يعني كل إنتاجاتهم. نعم. في مدينة عنابة يعني هل لكم احتكاك يعني بالكتاب والأدباء مع اتحاد؟ والله هناك مشكلة، لا أعتقد. هو أنا عندي جانب من مشكلتي، أنا قليل الاحتكاك بصراحة، أحب الانطوائية في هذا المجال، لكن يعني لا أرى أنه المجال الثقافي يشجع كذلك. يعني في عنابة تحتاج، يعني بحجم مدينة عنابة تحتاج إلى انفتاح ثقافي أكثر. هو موجود لكن نحتاجه أكثر وأكثر. يعني كنت بصراحة أحضر الأمسيات الشعرية. نعم، حقولك ما شاركتيش في. لا أنا كنت موجود في قصر الثقافة. كاين العديد يعني من لا الموجود نشاطات في قصر الثقافة. أنا كنت دائم يعني مدة شكيل من بينهم الأستاذ شكيل، يعني ربما من نفس من باتلاند كما أنتم، يعني في نظن هو من القل، يعني نفس كاين أم البنين، كاين السيدة نادية نواصر، موجودين كثير في يعني بصراحة. أنا لكن كنت أحضر كمستمع فقط، لا أشارك. كنت نعم. يعني دائما الوجود بقصر الثقافة وعندي فكرة عامة عليه دائما. نتمنى تكون عنابة أكثر تهتم أكثر بهذا المجال يعني. نعم. إذا نقول مرة ثانية هنيئا للدكتور سيدي إدريس عمار بهذا المولود الجديد. تبا لمجتمع يهوى رسم الألم. عندنا مكالمة وحنا نقولوا تبا لمجتمع يهوى رسم الفرح يا بدلوها، سامحني بعد إذنكم. عندنا أول اتصال. ألو السلام عليكم. صباح الخير الأخت أمال. صباح الفل والياسمين. وضيفك الكريم من نحييه تحية يعني تحية مثقف لمثقف. نعم. شكوني معنا؟ معك بك محمد. أهلا سيد محمد، مرحبا بك. والله الأخت أمال أنا حبيت نطلب منك طلب برك. نعم تفضل. وطلبي هو أن أنزل ضيف في حصة من الحصص نتاعك مع السيدة أمل زرقاوي، وهو كذلك، لما لا؟ الموضوع هو عندما تكلم الأخ وقال الانفتاح الثقافي. حبيت نعرف حتى أنا بمفهوم الانفتاح الثقافي. وهو كذلك سيد محمد. تتركنا رقم الهاتف نتاعك لزميلي عادل في الخط الداخلي. لما لا؟ الإذاعة أبوابها مفتوحة غير موصدة لكل المبدعين، لكل الكتاب، لكل فنان يتقدم ويجي للإذاعة. نقولها مرة ثانية، الأبواب غير موصدة. إذا دكتور سيدي إدريس عمار، كنا نتحدث على هذا المولود، يعني احنا نقولوا تبا للمجتمع يهوى رسم الفرح. إن شاء الله المرة الجاية هاي مولود. خلاص إذا كان قلنا الفرح نحيو كلمة تبا، لأنه تبا تعني عن السخط على هذا المجتمع. نعم. مجتمع يهوى رسم الفرح. نتمنى يعني ما عندناش مشكلة، احنا مدبينا كل أكيد ما هو موجود فرح، يعني حتى لا نترك في آخر بصمة التشاؤم. أكيد موجود فرح، أكيد موجودة سعادة، أكيد نجاح. لكن حتى واحدة البلاء الحسن هنا كان البلاء الحسن بطبيعة الحال موجود. يعني اتركوا يعني كل اللوم علي، أنا مستعد أتحمل هذه مسؤولية كل هذا الألم. نعم. إذا مرورك هنا بإذاعة عنابة للمرة الثالثة دون المرة الثالثة. نعم عدت، يعني أول مرة كان لقاء رب صدفة خير من 1000 ميعاد، يعني كانت هناك صديقي وهو صديقي هكذا. لكن بعد مرورك في إذاعة عنابة المرة الأولى المرة الثانية والمرة هذه، كيفاه يعني تشوف والله خلاص غيرت يعني شوية الإذاعة ولا؟ بصراحة والله يعني عدت أشعر أنه الإذاعة يعني بيت من بيوتي. لا أملك أي مشكل. الوقت الذي أريد أن أحضر إلى عنابة أحضر إلى عنابة. الأبواب غير موصدة، مفتوحة. لا الحمد لله. يعني الوقت اللي نحب نجي لعنابة شخصيا لا يوجد أي مشكل. بساطة، سهولة، تعامل، يعني رد على اهتمامات. ربي يخليك. أجمل إذاعة، يعني خاصة لما الإنسان يكون في مكان بعيد عن عنابة، يعني أو حتى خارج الجزائر، تبعد عنا وحشة الغربة أو نعم.
وهو ذلك. نعم. إذا كلمة تقولها لكل المبدعين، لكل الناس اللي عندها أشياء ربما ما تنجمش تخرجها، لكن دكتور هنا اليوم راهو خرجت يعني كل ما والله أنا نقول لهم باللي الأحلام لا تموت، صح، ولا تقتلوا أحلامكم بأيديكم. أنا هذا الكتاب كان حلم في وقته، كان حلم ميت. مستحيل أني أنشر كتاب، مستحيل أني أصل إلى مرحلة أني أنشر كتاب، خصوصا هذا الكتاب. لكن وصلت لمرحلة من غير أن أشعر أنه الكتاب موجود، يعني ويضم يعني حتى أسماء، إذا ممكن أذكر الأسماء، يعني الشاعر سعد الدين شاهين، الدكتور أحمد الرماوي، الأديب المسرحي علي ديبة، الدكتور أحمد علي مرسي، الروائي برهان شاوي، الشاعر نور الدين صمود، الشاعر والأديب حسن منصور، والدكتور جمال مسلاوي. يعني هذو الأساتذة من كبار الأساتذة على مستوى الوطن العربي وفي حتى العالمي، يعني أهدوني تقديم خاص لهذا الكتاب. هو كتاب بسيط ويعرفون الإمكانات وأمور، لكن أبوا إلا أن يشجعونني بهذه الكلمات حبا في شخصي وحبا أيضا في الجزائر. وكلهم يعني كلامهم كان جميل، يعني أشكرهم على كل ما تفضلوا به. نعم. إذا نتمناو إنجازات أخرى، مؤلفات أخرى، إبداعات كذلك إن شاء الله، إن شاء الله، وتكون عندنا بالسباق دائما الإذاعة إن شاء الله. مرحبا بك مرة ثانية وثالثة. دائما نحن المرة الجاية نحبوها غير للفرح لا للدموع، إلا للابتسامة العريضة. نعم. إذا كانت إطلالة صباحية. تفضل أستاذ. لا والله حابب أشكر يعني مرة أخرى يعني كل من يدعمني، أخص بذكر كل أهلي ومسقط رأسي، أو كما يقال مسقط القلب بعين السدمة بين قوسين أو ميسخ، اللي هي بالقل ببلدية قنواع. يعني هذا التفصيل يعني أفتخر جدا بأصلي هذا. أكيد. لا أنكره حتى لو وصلت إلى المجرة. يعني نحييك تحية كبيرة. لا أنكر يعني كل الزملاء في الشط. نعم. في الشط يعني كل يعني الزملاء سواء أصدقاء الأهل. يعني أنا لما أكون في الشط في تلك المنطقة أشعر أني شخص عظيم جدا. نعم. يدعمونني معنويا من كل شيء. طبيعة الحال لا يمكنني أن أنكر يعني كل الأصدقاء والأهل بولاية تبسة لأني مكان عملي هناك. يعني كل العائلات مضيافة، كل الأصدقاء، زملائي الأساتذة بقسم علم الاجتماع وعلم النفس. لا أنسى عنابة بطبيعة الحال. عفو. يعني تعلمت فيها، تربيت فيها، قريت فيها. نعم. ولا يمكن أن ننسى فضلها. وكل أصدقائي على الفيسبوك. نعم. وما نساوش إذاعة عنابة كذلك اللي ترحب بكل ضيوفها اللي يكونوا على الرحب والسعة هكذا. رحبوا بك دكتور في أي وقت، ومرحبا بك. الدار ربي يخليك، ربي يخليك إن شاء الله. إذن نقول الفشل لا للفشل، لا للحزن ولا للدموع. وأنا أكبر شخصية اللي ربما اللي أثرت في العالم كامل هي شخصية الرسول محمد عليه الصلاة والسلام. يعني احنا نقتدى به يعني في إن شاء الله يا ربي نكونوا هو قدوتنا بطبيعة الحال. يعني نعم. إذا نقولوا الفشل لا، الدموع لا، إلا الفرح. يعني لو كان في المجال نغير العنوان راح نغير. لا لكن رائع جدا. طلبوا الكثير، طلبوا مني يعني ومختصين تغيير العنوان. يعني كلها مش غير أنا والله بلا ما شوفي كلها معانتهم وأصريت أن يكون هكذا. يعني الآن غلبتيني، يعني لو كانت فرصة أغير. لا والله شوف، بالرغم أني كلي أهات وكلي أحزن وكلي أني، أنا أعلم من والله بصراحة، لكن حبيت نتعمق في على الظاهر اني نتفائل وخير نلقاو ان شاء الله. وشكرا مرة ثانية، بارك الله فيك على تلبية الدعوة ودعوة البرنامج. والله أنا أيضا يعني في خدمة الإذاعة وكل ما يخدم خصوصا المجتمع، خصوصا الفئة الشبانية اللي مرحلة مريت بها يعني كتجربة ميدانية. يعني وإن شاء الله نحاول نفيد كل إخوتنا يعني وأبنائنا. نعم. وكل الناس يعني. بارك الله فيك دكتور سيدي إدريس عمار، دكتور مختص في علم الاجتماع، كاتب مؤلف وفي مجالات متعددة. إذا اللي حدثنا اليوم عن كيفية التعامل مع الفشل، أعطانا نصائح رائعة جدا جدا، ولتعرفنا على المولود الجديد نتاعو تبا لمجتمع يهوى رسم الألم. نقول مرة ثانية إطلالة صباحية مفعمة بالأخوة، بالمحبة، بالإبداع هكذا من طرفكم أنتم سيدي. تحية كبيرة. لما لا ربما لقاءات أخرى عبر أثير إذاعة عنابة الجهوية.
ان شاء الله انا في الخدمه دائما، نحن موجودون في اي وقت تحتاجوننا نحن موجودون. ربي يخليك. واكيد احنا متاكدين نعم في كل مره نعيطوا لك تجينا تلبي الدعوه. شكرا لزميلي عادل سعدي في الهندسه الصوتيه، كانت معكم السيده امل زرقاوي، الى اللقاء. الحلوة حياتي وروحي واقول له ايه، ان قلت بحبه الحب شوية عليه. الحلوة حياتي وروحي واقول له ايه، ان قلت بحبه الحب شوية عليه. ده حياتي وروحي واقول له ايه. الحلو الغالي شغل بالي، ولا عارف ايه اللي جرالي، ولا قادر اقول له على حالي. الحلو الغالي شغل بالي، ولا عارف ايه اللي جرالي، ولا قادر اقول له على حالي. من غير ما يقولي ولا اقول له، في عينيا وقلبي الشوق كله. من غير ما يقولي ولا اقول له، في عينيا وقلبي الشوق كله. الحلو